نشوفو ليكزارسيس ديال لا فونكسيون بويسونس. ديجا شفنا الكور ديال لا بارتي كور. اليوم ان شاء الله ندير واحد ليكزارسيس دابليكاسيون باش نفهمو اكثر هاد لا فونكسيون بويسونس وكيفاش كنخدموها في ليكزامان ان شاء الله. بالنسبه لا فونكسيون كتكتب على هاد الشكل y ايكال x اس a فوا b. هذا هو الشكل ديال لا فونكسيون بويسونس. بالنسبه لا فونكسيون بويسونس عندي كما شفنا في الكور ان y كيساوي يعني y ماجسكول كيساوي لين ديال y مينيسكول و x ماجسكول كيساوي لين ديال x مينيسكول. سا مارش. تفهمنا هذا الشيء في الكور. اوكي، يعني باش نخرج هاد المعلومات، باش نخرج ا وباش نخرج بي، ما كنبقاش كنعتمد على هاد x وعلى هاد y. كنعتبر هذا هو y وهذا هو x. بالنسبه لكيستيون ديال الين ولا لوغ، انت غتخدم على حسب البروف ديالك. كان البروف كيخدم باللوغ غيخدم باللوغ، كان البروف كيخدم بالين غادي تخدم بالين. سا مارش. نبداو على بركه الله نديرو لا كوريكسيون. يعني هنايا كنديرو لين، يعني نكتبو لا فونكسيون لين، عفوا ندير هنايا ايكال لين لا فونكسيون لين ديال اكس. سا مارش باينه. كندير ايكال كتعطيني دابا هذا هو ايكغيك. هاد لا كولون هو اللي كنعتبرو ايكغيك، واللين ديال واحد كيساوي زيرو. كنجلسي حتى لتحت باش تعطينا جميع لي فالور. سا مارش. يعني حنا حسبنا ايكغيك، نمشيو نحسبو اكس. لا هذا نورمالمون اكس حيت عندنا هنا اكس. ديزولي بلاتي نقاد هادشي. هنا اكس مينيسكول، هنايا اكس ماجوسكول. سا مارش. تفهمنا حيت عندنا هنا في لاكولون الاول هو اكس، هنا هو ايكغيك ماجوسكول اللي كيساوي لين ديال y مينيسكول. سا مارش. حسبنا x و x ماجسكول كيساوي هو لين ديال x مينيسكول. سا مارش. نديرو هنا نمشيو نحسبو دابا y هو لين ديال لا فونكسيون لين ديال y مينيسكول. هذا دابا هو y، هذا هو دابا y. سا مارش. دابا هاد y باش كنخدمو ديما هما هادو، هذا هما y. سا مارش. نديرهم بواحد الكولور باش يبانو، باش ما تلفوش. نجيو نختار انا شي كولور. سا مارش. دابا هذا هو اكس ديالنا وهذا هو ايكغيك. هادو كنساوهم كنحيدوهم عليا هادو صافي بحال اللي ما كاينينش. نديرو لهم بيض باش ما يبقاش ولا كحل باش ما يبقاش يبانو صافي. هادو ما صالحينش. سا مارش. هذا دابا هو اكس وهذا هو ايكغيك. دابا كنحسب هنا اكس فوا ايكغيك، يعني كندير اكس فوا ايكغيك. سا مارش. كما كنحسبو ديما في ليكزارسيس اللي فاتو. كنجي هنا كنحسب اكس اس 2، عفوا انا اكس اس 2 كنحسب يعني اكس فوا اكس، كنحسب اكس اس 2. سا مارش. كنمشي كنحسب y اس 2 حتى هو باين كما كنديرو ديما. اكس اس 2 هو عفوا y اس 2 اللي هو y فوا y كما كنحسبو ديما. سا مارش. كنجي هنا كندير لي توتال، يعني التوتال هنا كنجي كندير توتال اوتوماتيك باش يعطيني التوتال ديال هادو. سا مارش. التوتال ديال هادو، وكنجلسي هاد لا فونكسيون باش تعطينا التوتال ديال التوتال اللي كيصلح ليا هو التوتال ديال اكس اي فوا ايكغيك اي، و التوتال ديال اكس اي اس 2، و التوتال ديال ايكغيك اي اس 2. سا مارش. يعني هادو هما اللي كنخدم بهم. حتى ايكغيك اي ما كنخدمش فيه فهاد كنحتاجو ملي كنبغي نخدم نحسب لي كونفيسيون دو كوريلاسيون ولا لو كونفيسيون دو ديتيرميناسيون. كنجي كنحسب لي موين. الموين كنجي كنحسب الموين اوتوماتيك. نديرو هنايا موين، كنحيدو هاد التوتال يعني كناخدو غير لي فالور الاولين. سا مارش. وكندير لي موين ديال كنحتاج لو موين ديال اكس و لو موين ديال ايكغيك. سا مارش. وكنحتاجو لا فالور ديال ان اللي كتكون عندي هنايا اخر وحده اللي هي 12، كنعتبروها هنا 12. سا مارش. يعني لي دون اللي غنحتاجهم هما ان اكس بار ايكغيك بار لا سوم ديال اكس اي فوا ايكغيك اي و لا سوم ديال اكس اي اس 2. كنجي كنحسب ا. بالنسبه لهاد ا صغيره كنحسب ديريكت في لا فونكسيون بويسون، كنحسب ديريكت
ان صغيره، يعني يمكن نحتاج نبدل من ان من ا ماجيسكول، عفوا من ا ماجيسكول ل ا مينيسكول. ديجا كنحسب نيت ا مينيسكول. يعني باش نحسبها نطبقوا هاد لا فورمول. عندنا لا سوم ديال اكس اي فوا ايكغيك اي، نحلوا القوس لا سوم ديال اكس اي فوا ايكغيك اي موا اشنو موا ان فوا اكس بار فوا ايكغيك بار، يعني فوا ان فوا اكس بار فوا ايكغيك بار. نسدو القوس نديرو القسمه مقسوم على لا سوم ديال اكس اي اس 2. لا سوم ديال اكس اي اس 2 نسدو هنا القوس، ندير واحد القوس اكس اي اس 2 موا شنو موا ان فوا y بار فوا y بار. سامارش نديرو اونطري. هذا هو ا، هذا هو ا اللي حسبنا دابا. هذا هو ا صغيره، ا مينيسكول. كنمشي كنحسب بي. بالنسبه لبي كنحسب بي ماجيسكول، كنحسبها بهذه الطريقه بي ماجيسكول. وباش نحسب بي ماجيسكول حتى هي سهله، هي y بار موا ا. هنا هاد ا راه نورمالمون ا مينيسكول ماشي ا ماجيسكول. هنا بالنسبه لا فونكسيون بويسونس هنا راه ا مينيسكول، يعني هاد ا اللي حسبناها هنايا فوا اكس بار اللي هو هذا. سامارش هنا حسبنا دابا بي مينيسكول. هاد بي مينيسكول ماجيسكول، عفوا ماجيسكول، خاصنا نردها تولي مينيسكول. يعني خاصني نحسب بي صغيره. سامارش باش نحسبها كندير لا فونكسيون اكسبونسيونيل اللي هي او اكس بي. وفي لا ماشين كيكون عندك واحد او صغيره. دابا فين كاين الفرق ما بين اللوغ واللين؟ الا كنت خدمت هنا باللين لا فونكسيون باش كنرجع لبي صغيره هي اكسبونسيونيل كما شرحت لكم في الكور. ولكن ملي كنستعمل اللوغ فاش كنبغي نرجع كنجي هنا كندير 10 اس ا، عفوا 10 اس بي ماجيسكول. سامارش كما شرحت لكم في الكور. يعني كنديروا دابا لا فونكسيون اكسبونسيونيل ديال بي كبيره باش نلقاو بي صغيره. يعني دابا هذا هو بي مينيسكول. دابا كنجيو نعوضو في هاد لا فونكسيون. شنو غتساوي لنا هاد لا فونكسيون؟ كتساوي هي y ايكال اكس اس هاد ا صغيره اللي هي 0.79 فوا بي مينيسكول اللي هي 194.57. يعني ملي كنبغي نحسب هاد لي دوني ديما كيكونوا لي دوني ديال لو باسي. واللي كنجي نحسب لافونير يعني لي بروفيزيون، ملي بغي نحسب لي بروفيزيون ديال لو موا 13 كنجي كنعاود هنا 13، كنعاود اكس 13 كندير 13 اس 0.79 فوا 194 وكنلقى لي بروفيزيون لي فونت بروفيزيونيل ديال لو موا 13. كنتمنى انكم استفدتوا في هذا لا فيديو. الا استفدتوا في هذا لا فيديو ما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم باش توصل لا فورماسيون جميع لي ستوديون ديال لي 6. وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. بون كوراج، الله يعاونكم.